Yo، السلام عليكم ومرحبا بكم عاوتاني عندي في la chaîne. اليوم we're back at it again with a new video. عرفت بلي غبرت بزاف عاوتاني، ولكن ان شاء الله غنرجع and I'll be more frequent، I'll be posting more videos and yeah، I'm planning to do review على ال mixtape ديال ناسيو and I'm planning to do review على ال mixtape ديال انيس، mixtape ماشي mixtape، EP ديال انيس، review على ال EP ولا slash mixtape، I'm not sure، ديال موتشو and yeah، I'll check all these out، نقول داكشي اللي بان ليا فيهم وكاع دوك بلاناش. but اليوم غادي نتشيكيو هرم اولا حرام by توتو بين قوسين بابلو 2 produced by هيديز، وبلان اللي مريقل since بابلو الاول was produced by Hades himself، Hades، however you wanna read it. المهم بابلو الاول الا خفت نكذب كان خرج في 2017، so في هذيك période من 2017 لدابا طوطو داز من واحد ال carrière اللي راه فيها بزاف ديال البلانات. he evolved as an artist، he's been في ال domaine a while enough to know some things وشحال من لعيبه. but yeah، نشوفوا الفرق ما بين بابلو الاول وبابلو الثاني، واش غيكون بابلو الثاني احسن or more professional على بابلو الاول؟ would it be a better song؟ حتى نتشيكيو first track. المهم without further ado، كثرت في الهضره كثر من القياس، نتشيكيو البلان كيفاش غادي يكون. ويطار مساعدك وحشتك بزاف، كندوي معاك شوية. حاول دائما تكون ولدي راسك صغير ورجليك تكونوا كبار، والناس اللي عاونوك ما تحاولش تنساهم. باش دير صديق راه صعيب، باش دير صديق وباش تخسر صديق très facile. وماما خلاص فرحانة بزاف، واخا انا في القبر فرحانة بزاف. هادشي اللي تدير فيه والله يعاونك والله يسر ليك وكون راجل. Wait، قبل ما نكملو، المهم I like how this starts، like a recorded voice audio، like من شي appel ولا شي message vocal مخلي ليه I would assume الوالد ديالو، الوالد ديالو مش I would assume، الوالد ديالو كيعطي advices on life، like خلي راسك صغير ورجليك ديما في الارض، like stay humble، appreciate الناس اللي عاونوك وكاع داكشي، which are some good advices or typical advices من father لولدو. كنت كنقدر نسمع داكشي اللي كان كيدوز في ال background بزاف، ولكن just an intro. هاد البلان ديال recorded voice messages ماشي طوطا اول واحد غادي يديرها، وهادي حاجه اللي obvious، دارها بزاف ديال big names، like بحال كندريك في Good Kid M.A.A.D City كان هاد البلان بزاف، كانت الوالده ديالو شي تعيط ليه وما كانش كيجاوب شحال من لعيبات، وكانت كتخلي ليه voice messages. لوجيك دار هاد البلان، دارو في Under Pressure، دارو في Confessions of a Dangerous Mind، فهمتي، كانوا شي بلانات بحال هكا، وهذا بلان مريقل. كاني ويست دارو في My Beautiful Dark Twisted Fantasy، كان في واحد ال call، ولكن المهم بلا ما ندخلو في details ديال ديك ال call. Overall بلان عادي، but yeah، it's a good introduction لل track، واخا هادي probably غتكون غير في الكليب، ما حاش غتكون في ال audio form، but yeah، I'm talking too much. تشيكو البلان كيفاش داير. 5 ans وانا مريسكي، j'ai pas fait la fac، زنقة مفينونس par étape، ميتي خسرتي فريطا. Sans caf la quiche, sans bomber l'agenda. خسرتي budget في كوكي بار، motherfucker فريبا. سم كوكا كولا وسط ال capitale. Wait، قبل ما نكمل نتشيك واش كاينين subtitles فيهم lyrics باش لعيباش. Nice، so نقدروا نسمعوه better شنو كيقول، فهمتي، نقدروا نقراو ونسمعو واش كيقول. Let's continue. Officer sur les pas, motherfucker pour les pas. Soldat BLG bloc c'est solide, ça finance pas l'État, motherfucker pour les pas. Okay. كلشي كيبريسي، شي كيبيع شي كيكريسي. Wait, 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 wait. رجع. Des jeunes agressifs، كلشي كيبريسي، شي كيبيع شي كيكريسي. حبس ليا هنا. Que des jeunes agressifs، كلشي كيبليسي، كلشي شي كيبيع شي كيكريسي. Like les jeunes agressifs. That's a bad message to portray، خصوصا ال génération اللي باقا طالعه بحال هكا والدراري اللي باقيين في هاد l'âge هذا، like they don't know much، so probably توتو كيهضر غير على l'entourage منين جا ولا لعيبات بحال هكا. ولكن it's bad lyrics or bad frame باش تحط في lyrics بحال هكا. But overall هادي تقدر تعطينا une idée على l'audience ديال طوطو، l'âge ديالهم كي داير. That's not true. ولكن المهم overall كاين اي rappeur عنده واحد ال catégorie لا باس بها كتكون عامرة بالدراري الصغار، لحقاش الدراري الصغار عندهم accès دابا للانترنت، so they are easy to be influenced بزاف ديال اللعيبات. But كما قلت، bad lyrics for a frame وصافي. كانت تقدر تجي من بعد ولا شي حاجة بحال هكا، I don't know، but yeah. حاجة شي فاسي. C'est un monstre adhésif, ça vient de la DC, sans ceux qui m'apprécient. Des jeunes agressifs, من الكاسا الكرسيف، كلشي كيبليسي، شي كيباشي كيكريسي، حاشي شي فاسي. C'est un monstre adhésif, ça vient de la DC, sans ceux qui m'apprécient. ماشي قبل ما نكمل، the piano اللي غادي اللور it's just mwah, Hades is like، فهمتي، Hades with the piano instruments is a magician. كلشي باغي طالب بيل شوميز ديتي بيسابو دي تيتي شعراسي مكالب كارابيس avenue Liberté في ساعة كلشي بيتي. ليش؟ Oh my God، wow، ما عرفتش في سامع هاد ال partie، هادي ال partie ديال كلشي باغي طالب بيوس. I don't know فين سمعتها، I don't know فين سمعتها، but from somewhere، I don't know واش عند Travis Scott، I'm not sure، but anyway سمعتها somewhere. شو راك بليش شو على واحد خونا فين كيطلع من الشرجم، كنت مزك كتفرج بنادم كيكليبي، سير على الله خونا. كلشي باغي طالب بيس شوميز ديتي بيسابو دي تيتي شعراسي مكالب كارابيس avenue Liberté في ساعة كلشي بيتي. حرام منكم حرام، فوتوني وجرى عايشة في ظلام. Okay، بزاف ديال switches، like تبدا three switches. فوق حرام حرام فوق من حرام، في عيني ليبال حب والغرام. حرام منكم حرام، فوتوني وجرى عايشة في ظلام. Sabotage مع الكروس مرودي وسط son ta mère son karaté. There was so much auto-tune in one verse. But anyway, let's move on. كاسا الكرسيف كلشي كيبليسي، شي كيباشي كيكريسي، حاشي شي فاسي. C'est mon adhésif, ça vient de la DC, rares sont ceux qui m'apprécient. كلشي باغي طالب بيس شوميز ديتي بيسابو دي تيتي شعراسي مكالب كارابيس الفحص الأكبر. Avenue Liberté في ساعة كلشي بيتي. كلشي باغي طالب بيس شوميز ديتي بيسابو دي تيتي شعراسي مكالب كارابيس avenue Liberté في ساعة كلشي بيتي. Agressif من الكاسا الكرسيف كلشي كيبليسي، شي كيباشي كيكريسي، حاشي شي. Okay, look at me getting tested. Why? Anyway. Ça vient de la DC, rares sont ceux qui m'apprécient. Des jeunes agressifs من الكاسا الكرسيف كلشي كيبليسي، شي كيباشي كيكريسي، حاشي شي فاسي. C'est mon adhésif, ça vient de la DC, rares sont ceux qui m'apprécient. 5 ans وانا مريسكيش pas في la fac، زنقة مفينونس با ليطاك ميتي خسرتي في ليطاك. Sans cap la quiche, ça me bombe l'agenda. Sergi budget quelque part, motherfucker fallait pas. J'aime Coca-Cola ou Star Capital. Pour ta viscère sur les bars, motherfucker fallait pas. Soldat BLG bloc c'est solide. Ta femme finance pas l'État, motherfucker fallait pas. Forever. Shout out to whoever worked on this clip. ناضي الصراحة، كليب مفرقع على الجاج، ولكن ال structure ديال ال track جاتني weird، like كانت ما عرفتش ديك ال partie الاولى واش كانت verse ولا pre-chorus موراها. ال pre-chorus هو ال plan ديال كلشي باغي dollar bills، وال hook هو هذاك ديال الحرام منكم حرام. It was weird structure، كيبانش لك ال verse فينا هو من ال hook، فينا هو من pre-chorus، فينا هو. المهم structurally ال song كانت مكتوبة في شكل. But anyway، l'instru مفرقع، l'instru مفرقع as always. Heidi is doing magic في track، في les instrus ديالو. like عجبني واحد ال bass line كان ماضي على الشاد بواحد ال 808s، they were subtle but they were aggressive، kind of matching ال energy ديال توتو، ولا I guess توتو اللي match ال energy ديال ال instrument. like البيانو اللي كان it's like just فهمتي ناضي، chef's kiss. but yeah، plan مريقل، track decent، track decent. I can see it getting popular، فهمتي، بزاف ديال الناس غيتمسكوا ليه. I can see it بزاف ديال الستوريات. I can say بلي it's catchy رجولة. I don't think I'll rate it. I'll rate it، انا نخليه غير ال albums و mixtapes وبلاناش. but yeah، it shows واحد ال plan اللي مريقل، هي it shows développement ديال توتو من بابلو الاول لبابلو الثاني. it's like فهمتي he became more professional، l'équipe ديالو كبرات، he's moving more professional، while توتو الاول كان كله تقريبا كليبي في بالكون ديال ويست، شوية ال clips من بولفار اللي كان طلع فيه، I guess اول بولفار كان يطلع فيه توتو. So it's فهمتي it's amazing، like more تمن cinematically it's more beautiful. ودي plan مريقل. All I can do is wish Toto more success and I hope he produces more good music، لحقاش نقص منها واحد شوية الصراحة. but yeah، overall track decent I guess. هذا ما كان عندي، هادشي اللي عندي ما نقول على حرام or حرام، لا I don't know how to read this by نخلوها بابلو التاني، بابلو deux. هادشي اللي كان عندي ما نقول على بابلو deux. و yeah، قول لي في des commentaires شنو بان لكم في ال track، واش زوين ما زوينش، عجبكم ما عجبكمش، اما احسن زعما like بابلو الاول ولا بابلو الثاني. Yeah، if you have anything I would love to انني ندير عليه review ولا شي لعيبه، كتبها في ال commentaire، I would be more happy to do so. and yeah، ما تنسوش to hit that like button و subscribe وكاع داكشي زوين. and I guess that's all about it. yeah، peace.